لما يلعب الحب دور في حياتك، دور رئيسي مش قليل، لدرجة انه يأثر على مسارها بالكامل، من مجرد طفلة صحيح من أسرة ملكية لكن مجرد طفلة، إلى الوريث المنتظر في سن 10 سنوات. لما الملك الوالد الكل بيتوقع تخليه عن العرش، لكنه يخالف كل التوقعات ويستمر في الحكم في أصعب فترات مرت على أوروبا، ومن بعدها يوصل التاج الملكي للوريث اللي يفضل على رأس حكم بريطانيا العظمى أكتر من 70 سنة. فكان يا مكان أنا أقدم واحد في العمارة ده، أنا تاريخ يا أخي. في 19 سبتمبر 2022 أقيمت جنازة الملكة إليزابيث الثانية في العاصمة الإنجليزية لندن، بعد ما تم نقل الجثمان من قاعة ويستمنستر إلى مقر دفنها في كنيسة القديس جورج، عشان تكون ختام ما يعرف بخطة سقوط جسر لندن. الخطة اللي المملكة البريطانية بتبدأ فورا في تنفيذها بعد إعلان وفاة الملك أو الملكة. خطة بتستغرق 10 أيام كاملة، وفيها كتير من المراسم والتقاليد اللي بتعود لقرون سابقة، فعلا لقرون قديمة، وإن كان أولها هو إجراء سلسلة من الاتصالات الهاتفية والمراسلات عبر البريد الإلكتروني الإيميل لإبلاغ كبار مسؤولي الحكومة البريطانية بخبر الوفاة. وفي اليوم الثاني وفي حضور شخصيات حكومية رافعة المستوى في قصر سانت جيمس تم إعلان ولي العهد الأمير تشارلز ملكا جديدا للبلاد، وبعدها نقل جثمان الملكة من قصر بالمورال إلى قصر باكنغهام، وبعده يجتمع أعضاء البرلمان في جلسة خاصة لتكريم الملكة الراحلة، وبعدها يلقي الملك الجديد خطاب للشعب البريطاني، ثم يعقد البرلمان البريطاني جلسة نادرة هيؤدي فيها أعضاء البرلمان القسم للأمير تشارلز اللي أصبح الآن الملك تشارلز الثالث، اللي في اليوم الثالث على وفاة الملكة هيتلقى الملك تشارلز العزاء. ومن المراسم برضه مواكب للجثمان وتوديع للملكة بيحضروا عموم البريطانيين، ونوصل أخيرا إلى دفن الملكة في كنيسة القديس جورج في عزاء هيحضروا في مراسم ملكية لها أعرافها وتقاليدها اللي هيلتزم بيها ويحترمها كل قادة العالم من الملوك والرؤساء والأمراء، واللي تم توجيه دعوات محددة ليهم، واللي ما توجهلوش دعوة لن يستطيع الحضور حتى لو كان رئيس حالي. فإيه حكاية الملكة إليزابيث الثانية وإزاي وصلت للحكم وإيه اللي حصل منذ توليها لحد وفاتها؟ خلونا نبدأ بالحديث الأول عن بريطانيا. المملكة البريطانية بشكلها الحالي كانت نتاج أكثر من 1000 سنة تقريبا بعد اتحاد عدد من الممالك اللي كانت موجودة في القرن العاشر الميلادي، بعد ما تم ما يشبه الدمج بين مملكة إنجلترا ومملكة اسكتلندا. وفي القرن ال13 انضمت إمارة ويلز إلى المملكة الإنجليزية، وبعدها بقرنين تقريبا من توالي الملوك على حكم بريطانيا، وتحديدا سنة 1558 تتولى ابنة الملك هنري الثامن الحكم وتصبح ملكة بريطانيا، وتسمى الملكة إليزابيث الأولى، واللي اعتمدت خلال فترة حكمها على الأخذ بالرأي والاستشارة من مجلس مستشارين شكلته، وارتبط اسمها في التاريخ البريطاني بسبب انتصارها على الإسبان في معركة بحرية سنة 1588 هزم فيها الأسطول الإنجليزي الأسطول الإسباني شر هزيمة. وتتوالى القرون والسنين ويظل منصب الملك والأسرة الملكية موجود في بريطانيا. ودولة بريطانيا اللي بتحكم بالملكية هي ملكية دستورية، الملك فيها هو رمز السيادة، ولكن تشريع القوانين بيكون من اختصاص البرلمان المنتخب من الشعب، علشان كده بيتقال إن ملك بريطانيا يسود ولا يحكم، يعني هو بالفعل يملك السلطات والصلاحيات لكنه فعليا لا يمارسها. بمعنى آخر دور الملك بيتمحور حول كونه رمز للأمة والوحدة الوطنية والاستقرار، وده بيظهر من خلال الخطابات الرسمية اللي بيوجهها للشعب واحترام الشعب ومؤسسات الدولة ليه. وبحسب الدستور البريطاني غير المكتوب بيمثل الملك أعلى هرم السلطة التنفيذية، وده أعلى منصب سياسي، وبرضه هو القائد العام للقوات المسلحة، وده أعلى منصب عسكري، وكمان هو رئيس كنيسة إنجلترا، وده أعلى منصب ديني. ده غير ان ملك بريطانيا بيتعهد بالحفاظ على الكنيسة البروتستانتية في اسكتلندا، وده بحسب التقاليد المتبعة منذ اتمام الوحدة بين انجلترا واسكتلندا. ومن صلاحيات الملك انه بيعين رئيس الوزراء، لكنه ملزم بانه يكون رئيس الوزراء من الكتلة البرلمانية الفائزة في الانتخابات التشريعية. وبرضه بيفتتح الملك اعمال البرلمان وبيلقي الخطابات الافتتاحية اللي بتحدد ملامح سياسات الحكومة خلال الدورات البرلمانية، وحتى القوانين بعد اقرارها في البرلمان بتقدم الى الملك للتصديق عليها. وزي ما قلنا يتوجب على كل أفراد القوات المسلحة البريطانية أداء قسم الولاء للملك، وحتى السلام الملكي البريطاني بيدور ويختص بشخص الملك. ومع الصلاحيات دي إلا إنه زي ما يكون هناك عرف أو تقليد إن ملك بريطانيا بيوافق على وبيؤيد كل قرارات الحكومة. ليه؟ علشان الحكومة دي منتخبة من الشعب. ومن الأمثلة اللي بتضرب في الموضوع ده إن الملكة الراحلة إليزابيث الثانية صدقت على كل القوانين اللي أقرها البرلمان، وعمرها ما رفضت تعيين أي رئيس حكومة اختارته الكتلة الفائزة،
وعمرها ما طلبت من رئيس حكومة انه يقدم استقالته. مين بقى هي إليزابيث الثانية؟ في بريطانيا سنة 1936 يحصل حدث استثنائي نادر، وهو أزمة اتسبب فيها الملك إدوارد الثامن، أزمة بسبب رغبته في الزواج. الملك البريطاني كان عايز يتجوز من واليس سيمبسون، مواطنة أمريكية عادية، وطبعا دي كانت حاجة غريبة جدا، مش بس على العائلة الملكية البريطانية اللي بتعتبر ده نوع من الجنون أو الخيانة، ده كمان غريب حتى على المجتمع البريطاني والصحافة. وتسببت مجرد رغبة إدوارد الثامن في الجواز اتسببت في أزمة مع الحكومة البريطانية برئاسة ستانلي بيلدوين، اللي شافت إن زواج ملك بريطانيا من امرأة أمريكية عادية ومطلقة أمر غير مقبول سياسيا واجتماعيا. وحتى الكنيسة كمان رفضت الجوازة دي، وقالت الكنيسة إن الزواج ده بيتعارض مع وضع إدوارد الثامن بصفته رئيسا لكنيسة إنجلترا. لكن الملك إدوارد صمم على رأيه وقرر أن يتنازل عن العرش، عرش المملكة التي لا تغيب عنها الشمس، عشان يتجوز امرأة مطلقة. وبالفعل ده اللي حصل، علشان ينتقل العرش لأخوه الأمير ألبرت، واللي أصبح اسمه الملك جورج السادس. لكن الملك جورج كان عنده مشاكل صحية وبيعاني من احتقان في الرئة، وكمان عنده مشاكل في الكلام وبيتلعثم في الخطابات، وطبعا ده كان بيسبب له مشاكل في التواصل حتى مع المحيطين بيه، وطبعا مع الجمهور، وبلا شك الإعلام. وفي الوقت ده كان الراديو انتشر، وأصبح الملك مطالب بتوجيه خطابات إلى الشعب، خاصة إن القارة الأوروبية كلها داخلة على الحرب العالمية الثانية. وعشان كده كتير توقعوا إن الملك جورج السادس مش هيكمل، وسريعا ما سيتنازل عن العرش لأحد أبنائه، وغالبا سيذهب التاج إلى أكبر بناته الملقبة باسم ليلي بيت أو الأميرة إليزابيث، واللي كان عندها في الوقت ده 10 سنين، ما يعني إنها مش هينفع تحكم، وهيكون الأمير هنري عمها هو الوصي على العرش. لكن الملك جورج خيب كل التوقعات، وفضل يتدرب على الخطابة، وقدر إنه يتجاوز تعثره في النطق. وفي فيلم مشهور اسمه خطاب الملك The King's Speech بيحكي قصة الملك جورج في موضوع الخطابة ده. وبكده استمر الملك جورج في الحكم، وتكبر الأميرة ليلي بيت، وفي سنة 1947 تتزوج من الأمير فيليب. والأمير فيليب من عائلة ملكية يونانية مرتبطة بالنسب مع العائلة الملكية البريطانية. فولد الأمير فيليب كان أمير يوناني اسمه أندرو، وأمه أميرة دنماركية اسمها أليس. لكنهم اضطروا يهربوا من اليونان بعد إجبار العسكريين الملك قسطنطين ملك اليونان، أجبروه إنه يتخلى عن عرشه، فهربوا لفرنسا بمساعدة من البحرية الملكية البريطانية. وبعد وصولهم باريس شخصت أم فيليب بمرض نفسي، أما أبوه ما كانش مهتم بأسرته مراته أو ابنه، علشان تنتقل وصاية فيليب إلى خاله اللي كان وقتها أحد الأمراء الإنجليز اللي بعثوا للدراسة في ألمانيا. ومع صعود هتلر للسلطة والتضييق اللي مارسه على الجميع، هاجر فيليب مع مدرسه اليهودي من ألمانيا إلى اسكتلندا، ومنها دخل ما يشبه الكلية البحرية، وأصبح ضابط بحري في عز اشتعال الحرب العالمية الثانية. وفي سنة 1939 يتقابل الأمير فيليب لأول مرة مع الأميرة ليلي بيت. في الوقت ده كان عندها 13 سنة. ومع نهاية الحرب العالمية الثانية في 1945 يفصح الأمير فيليب عن رغبته بالزواج من الأميرة ليلي بيت، وكان الملك جورج معجب بالأمير الضابط، علشان يتم الزواج في 1947. وبعدها ب5 سنوات وفي فبراير 1952 يتوفى الملك جورج السادس، وهنا تورث الأميرة إليزابيث العرش. وقتها كان عمرها 26 سنة، يعني خلاص مش هتحتاج لوصاية من أي حد. وبكده ممكن نقول إن حب عمها الملك إدوارد الثامن لواليس الأمريكية كان هو السبب الرئيسي في تولي الفتاة العشرينية عرش بريطانيا، علشان تصبح الملكة إليزابيث الثانية. مع بداية عهدها في 1952 ورثت الملكة عن أجدادها عدد كبير من المستعمرات، بلاد ودول وشعوب كانت بالكامل تحت حكم الإمبراطورية البريطانية. كانت إليزابيث الملكة الدستورية ل 32 دولة، معظمها مستعمرات بريطانية، وكان حضورها في معظم الدول دي شرفي. كانت صورتها بتطبع على الأوراق النقدية وتسك على العملات المعدنية، والبرلمان بيفتتح باسمها ويستقبلها ويقابلها رؤساء الوزراء. لما توجت الملكة إليزابيث الثانية في دير ويستمنستر سنة 1953 كان البريطانيين بيعتقدوا ان دايما عهد الملكات افضل من عهد الملوك الرجال، وتوقعوا ان إليزابيث هتكبر امجاد بريطانيا بعد موجة الانكسار اللي حصلت بنهاية الحرب العالمية الثانية وركوب الولايات المتحدة الامريكية للكوكب كله، واللي كانت في يوم من الايام واحدة من المستعمرات البريطانية، وان هي الملكة إليزابيث هي اللي هتنهض ببريطانيا العظمى من جديد، خاصة بعد استقلال الهند اللي تعتبر درة التاج البريطاني. وخلاص الخيرات اللي كانت بتيجي ببلاش هتتقطع او هتكون بتكلفة سعرها هيغلى، والبريطانيين هيكونوا مش قادرين يبصوا لنفسهم من تاني انهم مستحقين لمكانة اعلى من باقي البشر. ولكن الزمن كان غير الزمن، ويبدو ان إليزابيث الثانية هي واللي حواليها كانوا مدركين لده. حاولت إليزابيث انها تتوازن في خطابها مع التطورات الجديدة بعد توليها العرش ورئاسة الكومنولث اللي هو اتحاد
اتحاد بيضم بريطانيا وجميع مستعمراتها. وقالت عند توليها المنصب سنة 1953 إن الكومنولث لا يشبه إمبراطوريات الماضي، بتعترف رسميا إن أيام الاستعمار بالشكل السابق ده انتهت، يعني إننا في زمن المصالح، وإن المصالح بتتصالح وهتتصالح. خطاب ومعنى جميل جدا صحيح، لكن مش حقيقي. الحقيقة إن التاريخ بيقول عكس كده، إن مفيش حد بيسلم مكتسبات بسلام كده. محدش بعد ما كان راكب ومدلدل رجليه بينزل رجليه ويبوس راس اللي كان راكبه ويقول له اتفضل حقك اهو. ما بيحصلش الكلام ده. عشان كده ورغم الخطاب الدبلوماسي المتزن فضل وضع المستعمرات البريطانية زي ما هو، ما اتغيرش ولا حاجة. والدول المحتلة الخاضعة للتاج البريطاني ما حصلتش بالفعل على استقلالها إلا بعد كفاح مرير، سواء بقى انت شايفه استقلال حقيقي او شكلي. يعني حتى في أسوأ التوقعات ان ده استقلال شكلي، فالشكل ده ما حصلش غير بعد نضال ودماء. يعني مثلا لو بصينا لكينيا لما بدأ تمرد حركة ماو ماو سنة 1952، والتمرد او بمعنى اخر الانتفاضة ضد الاحتلال البريطاني، ردت الإدارة البريطانية بقمع كل المطالبين بالاستقلال. ردت عنف راح ضحيته كتير بين قتلى ومصابين. يعني مثلا احتجز البريطانيين جميع افراد قبيلة كيكويو وعددهم تقريبا 300,000. احتجزوا افراد قبيلة كاملة، على الرغم من ان الثوار المشاركين في حركة ماو ماو التقديرات بتقول انه لا تتعدى نسبتهم 20% من القبيلة. وبرضه خلال فترة الاحتلال البريطاني في كينيا تم احتجاز السكان داخل 800 قرية، وحوطها الانجليز باسلاك شائكة وخنادق وابراج مراقبة، قلبوها سجن. ممكن تقول انه اكبر سجن في افريقيا وقتها، وكان اهل كينيا جواه بيتعرضوا لكل انواع الظلم والقمع والتعذيب، اللي يبدا بالتجويع ويمر بمنع العلاج عن المرضى، ده غير التعذيب والاغتصاب والقتل. واستمر القمع ده لمدة 8 سنين علشان يوصل لسنة 1960 ويوصل عدد ضحايا القمع البريطاني في كينيا ما بين 90 ل 100,000 كيني، ما بين جريح أو قتيل. وطبعا انتهى تمرد ماو ماو واتهزم قدام القمع البريطاني بقيادة الملكة إليزابيث الثانية. ولكن نفس التمرد ده كان أحد أسباب تحقيق استقلال كينيا بعدها ب3 سنين بس في 1963. والعلم في آخر كام سنة بدأت بعض القبائل في كينيا بمطالبة الحكومة البريطانية بدفع مبالغ مالية بقيمة 200 مليار دولار كنوع من التعويض عن سرقة الأراضي والثروات والجرائم اللي ارتكبت في حق الشعب الكيني. أما لو اتكلمنا عن الاحتلال البريطاني في آسيا تحت حكم الملكة إليزابيث الثانية، ففي سنة 1948 أعلنت بريطانيا حالة الطوارئ في الملايو اللي هي ماليزيا. وما كانش إعلان طوارئ عادي أو لشهور مثلا، ده استمر لمدة 12 سنة قتلت فيها القوات المسلحة البريطانية الآلاف من الماليزيين، واعتقلوا وجوعوا مئات الآلاف. والعلم بدأ الكفاح المسلح لجيش التحرير الوطني الماليزي من قبل استلام إليزابيث الثانية للحكم بحوالي 4 سنوات. لكن خطابها اللي اتكلمت فيه عن ان احتلال زمان ده انتهى اتلحس طول 8 سنين تانية من حكمها واعتلائها العرش البريطاني، وكل ده بسبب رغبة الماليزيين في الاستقلال عن الحكومة البريطانية اللي ردت بسياسة الأرض المحروقة. حرفيا ولع الإنجليز في البلد، أشعلوا النار في البيوت والأراضي الزراعية اللي بيمتلكها أي حد يشتبه في إن ليه صلة بالحركة الوطنية المطالبة بالاستقلال. وفي بعض التقديرات نقلوا حوالي 1,000,000 شخص لمعسكرات اعتقال بريطانية أطلق عليها اسم القرى الجديدة. وفي سنة 1960 كان تقريبا في 10,000 ماليزي ما بين عسكري ومدني قتيل. ولو جينا لمنطقتنا المنطقة العربية، فمن قبل تولي الملكة إليزابيث الثانية الحكم كانت مناطق كبيرة من الجزيرة العربية بتخضع للإمبراطورية البريطانية، منها مناطق جنوب اليمن وعمان والإمارات وقطر والكويت وكمان السودان، كلها تخضع للحكم البريطاني سواء بحكم القانون أو بحكم الواقع، في حين أن مصر والأردن والعراق والسعودية تحت نفوذ الإمبراطورية البريطانية خلال حكم الملكة إليزابيث الثانية. ودارت كتير من الأحداث وقتها، أبرزها العدوان الثلاثي على مصر. وبدأت القصة في 26 يوليو 1956 لما أمم الرئيس جمال عبد الناصر شركة قناة السويس اللي كانت بتسيطر عليها فرنسا وبريطانيا. بسبب كده إضافة لأمور تانية، قررت بريطانيا مع فرنسا بالتعاون مع إسرائيل كيان الاحتلال الصهيوني قرروا شن هجوم على مصر، الهجوم العسكري اللي اتعرف باسم العدوان الثلاثي. العدوان اللي تصدى له الشعب المصري في المقام الأول وقام ببطولات ضد القوات المعادية، احنا ممكن نعمل حلقة منفصلة عنه لاحقا. لكن في كل الأحوال توقف العدوان بعد تدخل أمريكا هددت وقتها بضرب الاقتصاد البريطاني من خلال بيع كل الجنيه الاسترليني المخزون في بنوكها. وطبعا أمريكا ما اتدخلتش علشان بتقف جنب المظلوم، تقريبا ده كان استمرار لسياسة فرض الأمر الواقع، إن أمريكا صاحبة الكلمة الأولى والأخيرة، وزي معركة حربية تبدأ بدون رضاها. وبدأت فعليا أمريكا تورث كل نفوذ بريطانيا في العالم. وفي 22 ديسمبر 1956 يغادر آخر جندي من القوات البريطانية والفرنسية الأراضي المصرية، لدرجة إن بعض المؤرخين شافوا إن العدوان الثلاثي على مصر، الحرب اللي شنها الإنجليز على مدن القناة، مثلت نهاية بريطانيا العظمى كواحدة من القوى العظمى في العالم. ولو رحنا اليمن، ففي سنة 1962 بعد وفاة ملك
الملك اليمني الحاكم بأمر الله أحمد بن يحيى استولى قيادات الجيش العربي اليمني على السلطة في اليمن وأعلنوا قيام الجمهورية اليمنية، وكانوا مدعومين من مصر وجيشها بقيادة عبد الناصر والمشير عامر. في نفس الوقت حاول الملكيين استعادة السلطة وشنوا هجوم مضاد كان مدعوم من السعودية والأردن وكمان إسرائيل وبريطانيا. وعلى الرغم من أن بريطانيا اللي كانت تحت حكم الملكة إليزابيث أعلنت أنها مش هتتدخل في اليمن، إلا أنها وصلت دعم أنصار الملكية بالسلاح، دعم يقدر بالملايين من الجنيهات، ده غير توفير الطائرات الحربية ليهم. وعلى الرغم من ضعف الملكيين وقتها وأن فرصهم في استعادة السلطة كانت ضعيفة جدا، إلا أن بريطانيا واصلت دعمها ليهم. والمسؤولين البريطانيين بنفسهم اعترفوا بأن الدعم العسكري للملكيين في اليمن ما كانش لأنهم قادرين على استعادة السلطة أو الانتصار على أصحاب الجمهورية اليمنية، ولكن كان الهدف والاستراتيجية البريطانية هي اللي قالها رئيس الوزراء البريطاني هارولد ماكميلان، قالها للرئيس الأمريكي جون كينيدي، إن تدخل بريطانيا في اليمن لضمان بقاء النظام اليمني الجديد مشغولا بشؤونه الداخلية الخاصة لمدة سنوات تالية للوصول لحكومة ضعيفة في اليمن غير قادرة على إثارة المتاعب. وبالفعل في سنة 1969 وكما توقع البريطانيين نفسهم خسر الملكيين الحرب اللي راح ضحيتها تقريبا 250,000 شخص، وكانت الحكومات من بعدها ضعيفة. وبكده نجحت بريطانيا في هدفها في إفشال دولة تانية. احنا كنا عاملين حلقتين بعنوان اليمن، ممكن تروحوا تشوفوهم، فيهم تفاصيل أكتر، هنسيب لكم الرابط في التعليقات. ومش بس جرائم بريطانيا كانت في إفريقيا، مصر وكينيا كنموذج، وآسيا الهند وماليزيا كنموذج، والجزيرة العربية اليمن، ده كمان في أوروبا نفسها. ففي 30 يناير 1972 وخلال مسيرة مظاهرة في أيرلندا الشمالية خرجت ردا على تشريع أقرته الحكومة البريطانية، قانون بيسمح للسلطات بسجن القوميين الأيرلنديين بدون محاكمة، فقط للاشتباه فيهم تقدر السلطات تحبسه. فالناس خرجت تعترض، طب ما عادي ناس خارجة تعترض، فين المشكلة؟ ازاي حد يعترض على الحبس بدون محاكمة؟ راح الجيش البريطاني أطلق النار على حشد من المتظاهرين، الجيش نفسه، علشان يصاب أكثر من 26 شخص ويتوفى 14. وأطلق على هذا اليوم اسم الأحد الدامي علشان يبقى علامة مميزة في كفاح الأيرلنديين ضد الحكومة البريطانية، ونتج عنه أعمال انتقامية فضلت مستمرة لحد بداية الثمانينات، ومن أيرلندا إلى الأرجنتين. وفي 1982 يحصل خلاف كبير بين المملكة المتحدة والأرجنتين، خلاف على جزر فوكلاند في المحيط الأطلسي، واللي بتبعد عن بريطانيا 8000 كيلو، في حين إنها بتبعد عن الأرجنتين حوالي 500 كيلو بس. فطبيعي إن الأرجنتين تطالب بيها، دي الجزر لازقة فيها، فهي أولى بيها من بلد تانية بعيدة جدا عنها. وعلى الرغم من إن جزر فوكلاند كانت مستعمرة بريطانية من سنة 1841، إلا إن الأرجنتين أصرت على استعادتها باعتبارها أراضي تابعة ليها، لدرجة إن القوات الأرجنتينية في 2 إبريل 1982 غزت جزر فوكلاند وأعلنت فرض سيادتها عليها. في المقابل أرسلت الحكومة البريطانية فرقة من قواتها البحرية للاشتباك مع سلاح الجو والقوات البحرية الأرجنتينية قبل شن هجوم بر مائي على الجزر. واستمر النزاع 74 يوم تقريبا، وانتهى بانتصار بريطانيا واستسلام الأرجنتين في 14 يونيو 1982، ورجعت جزر فوكلاند للسيطرة البريطانية بعد ما اتقتل في الصراع العسكري ده حوالي 750 من الجيش الأرجنتيني قصاد 255 من الجيش البريطاني. وللعلم جزر فوكلاند حتى الآن تحت الوصاية البريطانية. وفي 10 مارس 2013 عملت بريطانيا استفتاء تقرير مصير، وخيرت سكان الجزر اللي عددهم يقدر بحوالي 3000 شخص، منهم تقريبا 1600 شخص يحق لهم التصويت، خيرتهم ما بين البقاء تحت سيادة بريطانيا أو الاستقلال عن بريطانيا. وخرجت نتيجة التصويت بالبقاء تحت الحكم البريطاني بنسبة 99.8%. طبعا الأرجنتين ما اعترفتش بالاستفتاء ده ولا بنتائجه، والصراع حوالين الفوكلاند صراع اقتصادي بالأساس. بريطانيا والأرجنتين كل منهم يطمح في السيطرة على خيرات البحر سواء الأسماك أو البترول والغاز، ومن الأرجنتين لمنطقتنا مرة تانية. وفي 1991 شاركت بريطانيا في حصار العراق بعد قرار مجلس الأمن بتوقيع عقوبات اقتصادية عليه والسبب غزو الكويت، وأن الحصار يفضل فعال طول ما الكويت محتلة من العراق. ورغم أنه تم إخراج العراق من الكويت عسكريا بعدها مباشرة وانتهى الموضوع، إلا أن أمريكا وحلفائها قرروا الاستمرار في الحصار. وكان الحصار ده أحد أبرز أسباب تدمير العراق، تدمير فعلي وحقيقي، تدمير للتعليم والصحة، تدمير للبنية التحتية، تدمير للزراعة والصناعة، وبلا شك الاقتصاد والعملة، تدمير البشر. حصار عانى منه ملايين البشر، أبرزهم معاناة الأطفال. لك أن تتخيل أن المياه النظيفة والصرف الصحي كانت متوفرة في أغلب مدن وريف العراق، ولكن بعد الحصار أصبح 40% بس من سكان العراق تقريبا اللي بيحصلوا على مياه صالحة للشرب، وارتفعت معدلات الوفيات ونسب المرضى. ومش بس كده، ده مع مطلع الألفية شاركت بريطانيا في الغزو العسكري لأفغانستان، وبعدها شاركت بريطانيا في غزو العراق، وكل المشاركات العسكرية دي لسه أثرها مستمرة لحد النهاردة.
وربما تستمر لسنوات تانية قادمة محدش يعرف مداها. وطبعا قبل كل ده فالمملكة البريطانية هي اللي سندت وساعدت ومكنت عصابات الصهاينة من الوصول لفلسطين وإنشاء كيان الاحتلال ودعمه في كل مواقفه وسياسته الإجرامية ضد الشعب الفلسطيني على مدار 74 سنة. كل ده وغيره حصل وبريطانيا تحت حكم الملكة إليزابيث الثانية اللي هي صاحبة أعلى سلطة تنفيذية والقائد الأعلى للقوات المسلحة البريطانية اللي بيقسموا بالولاء ليها في دولة العملة بتطبع عليها صورتها وهي على قيد الحياة وفي الحكم، يعني مش مجرد طباعة لتخليد اسم شخص أو الاعتزاز بيه. صورة الملكة على الجنيه الاسترليني معناها إنها أعلى منصب وأهم شخص في المملكة، وقريب هنشوف صورة الملكة تشارلز على الجنيه. فهنا حتى اللي بيقول إن الملكة مش صاحبة قرار وهي مجرد رمز فلكلوري البريطانيين بيعتزوا بيه وخلاص وحاجة جاية من قلب القرن العاشر أو حتى القرن الخامس عشر ومجرد تقاليد محتفظين بيها، فده كلام غير صحيح. لأن الملكة قادرة، لديها المقدرة والسلطة والصلاحية كمان إنها تبدي رأيها ومواقفها وتعلن رفضها أو موافقتها. يعني عامة الشعب البريطاني ناس منه بتؤيد غزو العراق وناس تانية ترفض الغزو وتعارضه، والملكة ذات نفسها ملهاش رأي ولا كلمة. هل ده منطق؟ يعني رئيس وزراء منتخب هو وحزبه ليهم رأي، وفي البرلمان البريطاني نواب حزب آخر معارض ليهم رأي تاني ويقدروا يعلنوه ويقولوه بكل قوة ووضوح. والملكة اللي حزب الحكومة وحزب المعارضة بيدينوا ليها بالولاء وبيقسموا ليها وبيفتتحوا البرلمان باسمها. الملكة دي ما تقدرش تقول رأيها، يعني لو افترضنا ان رأيها غير مؤثر وده مش هيكون صحيح، ففي الأول وفي الآخر هتقول رأيها. فاللي بيقول ان الملكة مجرد رمز بينفي عنها المقدرة على الكلام وكمان الفعل. وخلينا نقول قصة أو موقف هينفي تماما الكلام بتاع إنها مجرد رمز ويوضح لك إنها قادرة على اتخاذ أفعال. في سنة 1966 حصلت في بريطانيا مأساة في قرية صغيرة اسمها أبريفان في جنوب ويلز بعد ما انهار جزء من منجم فحم كان موجود على منحدر جبلي، وراح ضحية الحادث ده 28 شخص بالغ و116 طفل. ونتيجة سقوط الأمطار المتواصل اتراكمت المية داخل حافة المنجم علشان تنطلق بعدها بقوة فيما يشبه الانفجار وتجتاح مدرسة ابتدائية وبعض المنازل وتحصل كارثة في القرية. تاني يوم مباشرة زار رئيس الوزراء هارولد ويلسون موقع الحادث ومعاه اللورد سنودن، وكان على رأس الوفد الأمير فيليب زوج الملكة. لكن الملكة نفسها استنت 8 أيام كاملين قبل ما تزور القرية، وكانت الزيارة كمان بعد إقامة الجنازة الجماعية اللي شاركت فيها القرية كلها تقريبا، وده ما كانش تجاهل منها على قد ما كان إنها استمعت لنصيحة إنها تأخر ذهابها للقرية علشان هي لو راحت دلوقتي هتتسبب في تعطيل وإرباك عمليات الإنقاذ والإصلاحات. نتج بقى عن تأخر الملكة في زيارة أبريفان توجيه انتقادات حادة ليها. هي مش السبب في الكارثة ولا الحادث، ولا هي شاركت في قرار بموجبه حد مات، وجوزها ورئيس الوزراء زاروا القرية، ولكنها هي اتأخرت بس، يعني مش ما زارتهاش، هي راحت بس بعدها بكام يوم. وبسبب التأخير ده فضلت الملكة إليزابيث ندمانة إنها ما راحتش في ساعتها، وفضلت بعد كده كل ما تكون في المنطقة تتذكر قرية أبريفان وتذكرها أو تزورها. وحتى بعد الحادث بأكتر من 30 سنة في 1997 لما كانت في زيارة رسمية لمنطقة بالقرب من أبريفان أصرت على زيارة القرية، وكانت الزيارة الأخيرة للملكة إليزابيث إلى أبريفان في سنة 2012. وقتها فتحت مدرسة جديدة لأطفال القرية، وأصرت إن الأطفال يشوفوا السيارة الملكية لما توصل ويتفرجوا عليها، وكمان يشوفوا الهليكوبتر وهي راجعة، وكأنها بتحاول في كل فرصة إنها تكفر عن ذنوبها في التأخير عن زيارة القرية وقت الحادث وعن أهالي ضحايا القرية سنة 1966. في حين إن نفس الملكة إليزابيث الثانية سواء هي نفسها في فترة حكمها أو حتى بناء على إنها من أسرة ملكية كان أبوها وأعمامها وأسرتها حكام لبريطانيا لعشرات ومئات السنين، اتقتل ومات في فترة حكمهم ملايين الأطفال وكانوا ضحية احتلال مملكتها هي وأجدادها في عشرات الدول حول العالم، ومش شفناش أي سعي منها لتطيب خاطرهم ولا سمعنا عن أي اعتذار منها عن جرائم الحرب والجرائم ضد الإنسانية اللي ارتكبت مع سبق الإصرار والترصد ودفع فيها ملايين الجنيهات الاسترلينية اللي عليها صورتها. وعشان كده أثارت وفاة الملكة إليزابيث الثانية كتير من ردود الأفعال خاصة على الإنترنت، وزي ما كان فيه اللي أظهر حزنه عليها في المقابل نشر بعض الشباب الأفارقة صور وقصص لأجدادهم اللي شافوا الويل خلال فترة وحشية من تاريخ الاحتلال البريطاني لبلادهم. وأعاد البعض اقتباس أجزاء من كتاب صدر سنة 2005 بتكشف فيه الباحثة والمؤرخة الأمريكية كارولين الكينز اللي كان بيحصل جوه معسكرات التأهيل البريطانية، واللي اتحولت بعد كده للمكان اللي استخدمته بريطانيا لإجراء أقصى التجارب على البشر، واللي شملت بالأساس أفارقة شافوا من التعذيب والمهانة الكتير وكأنهم جنس أقل محتاجين يكشفوا عقله وطبيعته ويدرسوا اختلافه عن أصحاب العرق الأبيض. فبصراحة
احنا مش هنقدر هنا نعفيها من اللي حصل، وفي نفس الوقت احنا هنا مش محكمة ولا ده دورنا، ولكن وجب التنبيه والتوضيح. ده كان سرد مبسط عن دور المملكة البريطانية خارجيا، واللي بشكل او باخر لا ينفصل عن الملكة اللي كان لها برضه اهتمامات تانية سواء بأسرتها او على المستوى الداخلي البريطاني. ونستعيد سوا قصة الحب اللي وصلت الأميرة الصغيرة انها تكون ملكة بريطانيا، قصة زواج الملك إدوارد من الأمريكية واليس سيمبسون. فالملكة إليزابيث ذات نفسها كانت شاهد بل فاعل رئيسي في تكرار أزمة إدوارد لما قرر حفيدها الأمير هاري إنه يتزوج من الممثلة الأمريكية ميغان ماركل واللي كانت مطلقة برضه. فدار كل الكلام وقتها إن الملكة إليزابيث رفضت تماما الجواز ده، ومع اصرار الامير هاري عليه ففي سنه 2020 اتقال ان الملكه بنفسها اجبرت الامير هاري على التخلي عن لقب صاحب السمو الملكي، وبالتبعيه تجريده من كل واي القاب ومن اي واجبات ملكيه. وبالفعل قررت العيله الملكيه وقف حصوله على اي اموال مستحقه ليه سنويا بحكم عضويته في العائله. وحتى والده الامير تشارلز الملك الحالي واللي كان ولي العهد ساعتها قيل انه رفض اي تواصل مع ابنه، ورفض الرد على مكالماته الهاتفيه حتى، علشان يقرر فجاه الامير هاري السفر للعيش في امريكا بعد 2 من جوازه. ولاحقا يكشف هاري ومراته في مقابله مع المذيعه الشهيره اوبرا وينفري يكشفوا ان هم تعرضوا للعنصريه في بريطانيا من الاسره الملكيه، وده بسبب بشرة ميغان السمراء، وان الملكه حرمت ابنهم اللي اتولد بعد سنه من جوازهم من لقب الامير لانهم كانوا خايفين بشرته تكون سمراء، في حين ان ابناء عمه الامير ويليام صدر لهم قرار فوري باستحقاق لقب امير بمجرد ولادتهم. ورغم ان هاري وميغان سعوا ان هم يصلحوا العلاقات مع الملكه ومع اسرتهم بتسميه طفلتهم الثانيه ليلي بيت في اشاره لنفس اسم الملكه اليزابيث الثانيه، الا ان الملكه اتجاهلت الخطوه دي من هاري وميغان وفضلت على موقفها لدرجه انها رفضت في يونيو اللي فات، يونيو 2022، في اثناء احتفالها باليوبيل البلاتيني لجلوسها على العرش. بلاتيني في بريطانيا يعني مر على حكمها 70 سنه، وبكده تكون إليزابيث الثانية هي أكثر حكام وملوك بريطانيا جلوسا على العرش في تاريخ المملكة. في خلال مراسم الاحتفال ده رفضت الملكة إليزابيث إنها تتصور مع بنت حفيدها هاري، طفلة عندها سنة، رغم طلبوا منها التصوير علشان يسافر بعدها هاري وميغان لأمريكا قبل انتهاء الاحتفالات. وللعلم الملكة ساعتها في نفس الاحتفالات اتصورت مع دمية دب، هما الاتنين قاعدين بيشربوا شاي وبيهزروا، والدب بيشرب شاي من الابريق على طول ومبهدل الدنيا بالاكل اللي حواليه وبيطلع اكل من شنطته اللي معاه عشان تقول الملكه انها برضو دايما بتحتفظ باكل في شنطتها. واتعرض الفيديو ده اثناء الاحتفالات، لكنها رفضت تماما تتصور مع طفله من نسلها عمرها سنه واحده. وفي نفس المقابله مع اوبرا وينفري قالت ميغان زوجة الامير السابق هاري انها اوشكت على الانتحار بسبب الانحياز ضدها داخل الاسره الملكيه لصالح افراد تانيين. طبعا الاحداث دي اعادت تذكير الناس بعلاقه الملكه اليزابيث الثانيه مع الاميره ديانا اللي هي تبقى ام الامير هاري. ايوه ديانا اميره ويلز كانت متجوزه الامير تشارلز الملك الحالي، وانفصلوا بعد 20 سنه زواج تقريبا. وزي ما اغلبنا عارف ماتت الاميره ديانا في حادث سياره في فرنسا سنه 1997. ورغم الحزن اللي خيم على العالم كله نظرا لشهره الاميره ديانا ومشاركتها في كتير من اعمال الخير، الا ان تفاعل الاسره الملكيه مع الحادث كان غير متوقع. يعني مثلا فضلت الملكه اليزابيث اسبوع كامل لم تصدر اي نعيه او تصريح حوالين الحادث، وده اثار بعض الانتقادات وعلامات الاستفهام، لكنها لحظت وطلعت ونعت الاميره ديانا، واتقال ان تاخيرها كان سببه تفرغها لاحفادها ومحاولتها تخفيف اثار الصدمه عنهم. ده كان موقف واحد من حياه الملكه تقريبا مع اسرتها. اما على المستوى الداخلي فالملكة إليزابيث كان ليها اهتمامات كبيرة بسياسات بلدها وتدخلات مباشرة وأحيانا غير مباشرة في الحكم. وبحسب الموقع البريطاني BBC ومن خلال شهادات رؤساء الحكومات السابقين فملكة بريطانيا إليزابيث الثانية قدمت مساهمات كبيرة في حكم البلاد. فالدستور البريطاني غير المكتوب، وغير المكتوب مش معناه أن نصوصه مش مكتوبة في أي مكان، لكن معناه أنه مش دستور مطبوع رسميا، لكن قواعده ومواده ملزمة والناس والمؤسسات بتحترمها. الدستور البريطاني بيقول أن من حق الملك الاطلاع على قرارات الحكومة وسياستها، ومش بس كده، ده كمان إسداء النصح لرئيس الحكومة وتحذيره. يعني مثلا سنة 1957 حصل نوع من الاضطراب السياسي بعد استقالة رئيس الحكومة أنتوني إيدن بسبب أزمة السويس أو العدوان الثلاثي. في الوقت ده كان حزب المحافظين الحاكم ما عندوش آلية لانتخاب زعيم جديد ليه، وكان بيعتمد على ظهور الزعيم ده تلقائيا وحدوث تأييد واسع ليه بناء على شهرته وقدراته. لكن بعد الاستقالة ما توفرش حد وفق الملابسات دي، وهنا اتدخلت الملكة إليزابيث، طلبت من هارولد ماكميلان تشكيل حكومة جديدة في خطوة فاجأت السياسيين البريطانيين، سواء لتدخل الملكة واختيارها أو لأن كتير توقع أن الملكة هتكلف روب بيتلر نائب رئيس الوزراء السابق، وبتدخلها أعادت الملكة الاستقرار السياسي من تاني. وفي سنة 1964 كان هارولد ويلسون أول رئيس حكومة عمالي في عهد الملكة إليزابيث، كان أول رئيس حكومة
حكومة من حزب العمال، وكان متوقع منه الانحياز للعمال والفئات الدنيا على حساب الرأسماليين ورجال الأعمال. لكن بشكل أو بآخر تمكنت الملكة من التوافق مع رئيس الوزراء، لدرجة أنه قوبل بهجوم وانتقادات حادة من نواب حزبه في مجلس العموم البريطاني، من نواب حزبه هو مش حزب المحافظين، وده بعد ما قرر زيادة المخصصات المالية للملكة. وعلى عكس المتوقع حصل نوع من التحالف بين ويلسون والملكة، وتم وقت جميع الانتقادات الموجهة ليه. وفي سنة 1974 أسقط عمال المناجم حكومة إدوارد هيث، لكنه أصر على التمسك بالحكم لكام يوم كمان على أمل أنه ينجح في تشكيل حكومة جديدة. لكن وصلت لهيث تقارير من البلاط الملكي بتقول أن الملكة إليزابيث مش عاجبها موضوع الحكم المعلق ده، أنت رئيس وزراء ومعاك حكومة ولا أنت مش رئيس وزراء فنروح نجيب حكومة غيرك، اللي هو ان الملكة ما بتحبش فترات الغموض دي. وبالفعل استقال هيث رسميا، بل طلع وقال انه لم يكن يرغب بالتمسك في الحكم. ولكن برضه مش معنى كده ان الاسرة هي اللي بتحكم بريطانيا، فمعظم دول العالم قبل كده اللي كانت محكومة بنظام الملكيات، والقليل اللي لسه بيحكم بالطريقة دي بيكون الملك والاسرة الملكية هي اللي بتحكم فعليا، هم فعلا اصحاب القرار وبيحوزوا كل السلطة. لكن زي ما ذكرنا فالمشهد في بريطانيا مختلف كتير عن كده. يعني الأسرة الملكية نظريا ملهاش دور سياسي، دورها مجرد شكلي بروتوكولي، ولكن هم عايشين على قفا الشعب حرفيا. يعني الشعب بيدفع ضرائب بيتخصم منها لصالح العائلة الملكية علشان أفرادها ياخدوا وضعهم قصاد العالم، يعيشوا في قصور ويلبسوا أغلى المجوهرات والأزياء ويتنقلوا في أغلى السيارات والطائرات. ده طبعا غير الممتلكات الخاصة بالأسرة الملكية اللي بتقدر بمليارات الدولارات أو الاسترليني. يعني عندك ثروة ملكة بريطانيا إليزابيث الثانية تقدر بحوالي 370 مليون جنيه استرليني، ثروتها الشخصية أكتر من 420 مليون دولار. زي ما قلنا فالحكومة بتقتطع مخصصات سنويا اسمها منحة سيادية، والهدف منها سد المصاريف الرسمية للملكة والأسرة الملكية. ففي السنة المالية اللي فاتت 2021-2020 وصل المبلغ المقتطع ده لحوالي 86 مليون جنيه استرليني، تقريبا 100 مليون دولار. والمنحة السيادية دي بتعادل 15% من أرباح ممتلكات التاج. وممتلكات التاج عبارة عن محفظة ضخمة بتضم أراضي وعقارات وغيرهم من الأصول زي مزارع أو مشروعات تابعة للعائلة الملكية، لكن بتدار بشكل مستقل. أما دخل الملكة الخاص فاسمه المحفظة الخاصة، وده بيجي من محفظة دوقية لانكستر، ودي منطقة بتملكها العائلة الملكية من العصور الوسطى، وبتشمل الأصول دي أراضي واستثمارات مالية وعقارات بيتجاوز قيمتها 500 مليون جنيه استرليني، تقريبا 578 مليون دولار. وبتضم الأملاك 315 عقار سكني إضافة لممتلكات تجارية في لندن وأراضي زراعية تمتد لآلاف الهكتارات. وبتستخدم الملكة الإيرادات السنوية في تسديد النفقات العامة لإدارة قصري بالمورال وساندرينغهام، ودي تكاليف باهظة. والعقارين أصلا مملوكين للملكة نفسها. يعني مثلا قلعة بالمورال المكان المفضل للملكة في معظم فترات الصيف عبارة عن مقاطعة ريفية صغيرة مساحتها 50,000 فدان تم الانتهاء من بناها سنة 1856، وهي مقاطعة تحتوي على مرافق زراعية وغابات وأراضي زراعية وفيها قطعان من الغزلان والأبقار والمهور. ولحد سنة 1992 كانت الملكة ما بتدفعش ضرائب عن ممتلكاتها الخاصة، لكن بسبب حريق ضخم في قلعة ويندسور بلندن اللي النار التهمت جزء كبير منه وأثناء ترميمه وإصلاحه أثار موضوع تكلفة إعادة البناء غضب شعبي كبير، اللي هو رغم كل الشفافية اللي هناك الشعب البريطاني فوجئ تقريبا إنه بيدفع من جيبه علشان الملكة تقعد في قصر هي بتملكه. وهنا اضطرت الملكة إنها توافق على دفع ضريبة على دخلها سواء من المشاريع التجارية أو العقارات. وبالعودة للحديث عن وفاة الملكة إليزابيث، ففي اللي شاف إن وفاتها قد تفعل بالمملكة البريطانية ما فعل بها بعد قدومها باستقلال العديد من الدول في الخمسينات والستينات والسبعينات، وإن المملكة البريطانية برضه هتخسر كتير دلوقتي، لأن حتى الدول اللي فضلت خاضعة للتاج البريطاني ولو بشكل شرفي ربما تتجه للاستقلال بعد وفاة الملكة إليزابيث اللي كانت بمثابة رمز تاريخي مهم وكانوا بيدينوا لها بالولاء. بينما الملك الجديد الملك تشارلز ابن الملكة إليزابيث فهو غالبا ملوش نفس الشعبية دي، والأمر مش بس هيقتصر على خسران بعض الولاء أو التبعية الشرفية لدول خارج بريطانيا، ده ربما نبدأ نشوف تصاعد لدعوات إلغاء الملكية في بريطانيا نفسها. يعني ربما وفاة إليزابيث يفتح الباب على وفاة الملكية البريطانية. وبالمناسبة رئيسة وزراء بريطانيا الحالية ليز تراس اللي ختمت خطاب ليها في الأسبوع الأول من سبتمبر بقولها: حفظ الله الملك
هي نفسها كانت واحدة من المطالبين بإلغاء الملكية في بريطانيا، لكن يبدو برضو أن أمر صعب جدا خاصة في التوقيت الحالي، لأن حالة الزخم الكبيرة مع وفاة الملكة والحزن الكبير الظاهر على كتير من البريطانيين وغير البريطانيين والله اللي حسوك ان هم مواليد حواري لندن، الحزن البريطاني وصور الملكة وإعادة الكلام عن تاريخها هي والعائلة الملكية برضو ولد نوع من الحنين للماضي، وعيلة اللي بتحكم وحكمها ممتد من أكتر من 1000 سنة ربما يصب في صالح الإبقاء على الوضع على ما هو عليه. وده لا يمنع أبدا ان في اللي شايف خاصة في ظل الظروف الاقتصادية الحالية ان ليه بعض الناس تستمتع بوضع استثنائي، خاصة وضع مالي بدون اي استحقاق او كفاءة وبدون ما يقدموا اي فعل حقيقي للبلد، في حين بيترد عليهم ان وجود العائلة الملكية والقصور والقلاع والبروتوكولات والتقاليد والتاريخ ده يعتبر حالة من التسويق لبريطانيا وصنع براندنج ماركة تكون قادرة على الجذب السياحي لصالح بريطانيا. على كل ده كان ملمح سريع من حياة الملكة البريطانية الأشهر في العصر الحديث، الملكة اللي ربما محدش توقع الأحداث اللي شهدتها بريطانيا بعد توليها الحكم. نظن برضو إن محدش هيقدر يتوقع المسار اللي هتروح له بريطانيا بعد وفاتها. فكان يا مكان. اعمل لايك للفيديو لو عجبك واشترك في قناتي بكر المصري وقول لنا رأيك في تعليق وشارك الفيديو لو حابب تدعمنا واستنونا. كان يا مكان. انا اقدم واحد في العماره. ده انا تاريخ يا اخي.